بشوية بشوية وميمه. قاعد تكتشف فيه. سي لطفي هنا، انت déjà رحبت بيه قبل ما يرحب بك لطفي، بحذاك عاصم بالتوامي. الدور اللي كان يقدم فيه هو plutôt، كنت باش تقدمه انت. اي. احكي له كيفاش ريتو. لا، هو يعرف وسمعني حكيت عليه وبعثت له. انا ساعة نحب نوجه لك تحية ونقول لك مبروك علينا ان ربحنا un acteur كيفك انت، كما برشا acteur ات اخرين زاد جاو محلاهم. توا حتى كي سمعتك في جملتين، تبارك الله عليك، يعني تحس acteur متمكن، تحس acteur فاهم خدمته، il connaît son instrument، il connaît son univers، يعرف منين جاي ويعرف روحه وين مشى. مهم ياسر. هو قال انا من المسرح ونعرف كيفاش l'énergie ونعرف كيفاش نمسي صاله. راهو c'est des codes كي يقولهم لك ممثل تعرفوا فارغ ولا مش فارغ. وقال لك نلقى روحي في univers اخر، ما قالكش انا ممثل نجمها. واستسهلها. واستسهلها. قال لك انا قاعد نكتشف ونشوف وقاعد نكتشف لي فما ماكينه، معناها il est conscient de l'univers اللي مشالو. هذاك علاش il a travaillé par rapport à la caméra، il a pas travaillé tant qu'acteur كيما قاعد يخدم في المسرح. بعد هو علاش نجم الدور هذايا؟ خاطرو تحسه متمكن جاي، à part le don عنده doué باش تنجم تعمل دور هكاكا وتتمكن منه doué. لكن توا اربع جمل اللي قالهم هذوما نجم نقول لك اللي هذايا ممثل ان شاء الله بقدرة ربي عنده مستقبل كبير ياسر. وهذا اللي نتمناه. عاصم، نجموا نشكروا لطفي العبدلي انه رفض الدور باش خلينا نكتشفوك السنة في النوبه. والله انا شو نقول، نقول صار المانع خير اولا par rapport اللطفي، وثانيا par rapport لي انا نقول اللي كل لحظة peut-être تعيط لك ساعات، peut-être le moment il fait appel باش ينجم يجي الفرصة باش واحد ينجم يترى. ما اي ثم عند لطفي ان شاء الله المانع خير، ونقول له ونعاودها له، وان شاء الله يكون انا الفرصة هذه اديت فيها معناتها واجبي بأتم معنى الكلمه. ان شاء الله واحد ما يحسش روحه اللي هو قصر ولا malgré اللي هو العمل الفني ماهوش متكامل وديما الشيء نسبي. نتصور اللي حاولت plus que possible باش نعطي ما امكن معناتها في هذا الكل. Oui. نشكر لطفي العبدلي. لا، ما عنده ما يشكرني، دوره هذاك كتب له من عند ربي معناها وقد. ارزاق تساق. ارزاق تساق، ماشي مزية. كيما انا فما ادوار كانوا ماشيين للممثلين اخرين وجاوني لي انا، ما شكرتهمش على انهم جبدوا كانه انا عامل عليهم مزية ولا كان مش انا peut-être كان مش دور هذا، هو يبقى ديما ممثل ممتاز وكان يظهر في دور اخر، معناها ما عندي حتى مزية عليه الوليد. انا juste حبيت نقول له اللي دور صعيب ياسر ويخوف وقدوا بالقدا، pas plus. معناها ما عندي عليه حد مزية تقعد له اللي هو ولا المخرج والخدمته. فما خدمة فماش مزايا في المهنة نتاعنا، فماش مخرج عمل عليك مزية ولا ممثل عمل عليك مزية. المزية تعملها على روحك كي تخدم على روحك وتقد دورك. Bien sûr. عاصم، كنت على علم انت قبل ما تأدي الدور انه الدور هذا كان للطفي العبدلي؟ لا، الحق لا، معناتها ما نكذبش عليك، انا معناتها عيط لي عبد الحميد في بالي عيط كيما اليوم، بديت نصور من بعد غدوه، معناتها ما نعرفش. اكتشفت من بعد ما بديت نصور وما تعمقتش، ما نكذبش عليك، وما حبيتش حتى نسال على خاطر ما كانش عندي الوقت باش نجم نركز في حيثيات اخرى، باعتبار اللي خذاوني هكاكا و j'ai pris le train en marche. معناتها حاولت plus que possible نمنع ما امكن، معناتها خذيت وقت شوية هكا في السيناريو، منعت الايامات الاولى نتاع التصوير. بديت séquence زاد ماهيش سهله، séquence lourde شوية هكايا. Alors ما نكذبش عليك، معناتها ما ركزتش. ما لوجتش. اي، ما لوجتش، ما نكذبش عليك، ما لوجتش. اما فما حاجة زاده اللي يصير في تلفزه ولا سينما ولا مسرح، يصيروا الحاجات من النوعية هذه، معناتها ينجم ممثل غدوه مش عارف تصير accident، تصير حاجه، معناتها تصير حتى les doubleurs، معناتها فما معناتها يلزم العمل الفني يواصل المسيرة نتاعو، يلزم résultat ال produit artistique لازم يخرج معناتها بكل الاليات ولا بكل العباد، معناتها يلزم ال matière تتعدى وال parcours ينجم يتم وال produit ينجم يوصل يدين معناتها المرحلة النهائية نتاعو، ينجم لازم يترى. هذا هو التعب هذا الكل اللي قاعد يتعمل، هذا يكون ليك معناتها l'objectif نتاعو اللي المتلقي من بعد يرى produit عنده قيمته، عنده ال qualité نتاعو وال calibre نتاعو. Alors oui، نجم يصير، ما هيش ماهيش حاجة غريبه، موجود منه. اي، موجود، يصير، oui يصير، اي. قلت عاصم انك ما تفرجتش في النوبة في جزء الاول، ما شفتوش، هذا عاونك والا بالعكس خلاها فما صعوبة في الخدمه؟ انا par rapport l'atmosphère générale نتاع l'écriture نتاع عبد الحميد ما يعاونش، على خاطر يلزم الممثل زاد يعرف كيفاش يدخل l'atmosphère نتاع ال metteur en scène ولا ال réalisateur، باش يفهم زاد شنو الجمالية اللي يكتب فيها، شنو الابعاد، شنو المعاني، l'univers vraiment artistique اللي نجم ياخو منه ويترشف منه الممثل زاد، باش يعاود يطوع الياته باش يحطها في وسط العمل الفني ولا في وسط المعنى اللي باش يلعب ولا ال note اللي باش يلعبها. من ناحية خذيت شوية وقت، peut-être عاونتني شويه، خاطر انا عبد الحميد نعرفه من قبل، خدمت انا وياه comédien sur scène، alors صديق، معناتها نفهم شوية المندوات نتاعو، ما عاونيش. فاهم توجهاته، فاهم كيفاش يخمم. اي، فاهم شويه. ومن ناحية اخرى باهي اللي انا ما تفرجش، خاطر يخلي لك مساحة ارحب باش تنجم تكون تصويره انت كممثل على الشخصية نتاعك، peut-être متحرر من القيود ولا peut-être متصاور ولا peut-être من حاجات تنجم تكبل ولا تخليك مثلا في قالب معين، مثلا للشخصية في اطار الاحداث ولا في اطار الشخصيات ولا في اطار الجزء الاول نتاع النوبه. alors ديما نقول اللي فما مرحلة باهيه، معناتها فما حاجة باهيه اللي واحد ما تفرجش، وفما حاجة اخرى اللي هي خايبه، اللي انه يلزم عمليه، معناتها كما تقول الممثل لازم ياخو، معناتها ينسى روحه ويغيب، معناتها يغيب رؤاه هو وشنو ينجم الطرح الجمالي نتاعو، وياخذ بالرسمي من رؤية يعطي من روحه زاد هو الحاجة من عنده هو، تكون الاضافة هكاك. انت تزيد في الجزء الثاني وزدت واضفت وعطيت روح جديدة واكتشفنا ممثل موهوب، ما شاء الله عليك عاصم. عايش، ميرسي. وانت اليوم تحصلت على جائزة من عند لطفي العبدلي اللي هي جائزة افضل اكتشاف. عايشك. من توا هاكا déjà عندك جايزة. يفضلك يا عاصم، merci beaucoup ونتمنى لك برشا توفيق. يعيشك. شكرا ليك، عايشك، ليلتكم زينه. ليلتك زينه، bye bye، ciao ciao. donc كان هذا عاصم بالتوامي اللي شفناه في دور كريم. مازلت مكملة معك، افضل ممثلة شكون شفتها السنه؟ دليله مفتاحي. دليله مفتاحي. دليله مفتاحي. قامة دليلة في التمثيل، وكنت تعاملت معها في شورب، شفتها برشا أعمال. شفتها اختلفت، أدائها في شورب مختلف في قلب الذيب. دليلة تتنون برشا ومحلاها. ما خدمتش معها في عمل برشا، بركة خدمت معاها مرتين امي، وخدمت معاها في فيلم، وخدمت معاها في برشا حاجات. معناها نعرفوا بعضنا شوف دليلة وفتحي وكمال فما ممثلين يهزوا مسلسل تبني عليهم دراما كامله، c'est des têtes d'affiche، c'est des porteurs de projet. في قلب الذيب شفنا برشا ممثلين des têtes d'affiche. oui، تتحسب له، بس باهيه في هذه، باهيه انه اليوم مخرج اول مرة يخدم ويجيوه الممثلين الكبار، لانه اليوم الممثلين الكبار في حاجة على زعما انت نعرفك ولا ما نعرفكش، عندك projet باهي. قلت لك نحن نحبوا les projets. ويشجعوا في مش تشجيع، مش تشجيع، مش تشجيع، مش لغة تشجيع. مانيش نشجع، مانيش نشجع. انا كي نخدم مثلا مع ربيع التكالي ولا خدمت مع مجدي سميري وقت ما يعرفوا حد. مأمن بيه. مأمن بيه، مش تشجيع، مش تشجيع. entre autres. ليه ليه، مش تشجيع. عنده projet عجبني خدمته، ماهيش بزيه، ماهيش تشجيع، فهمتني؟ راهو فما لغة تدخل لنا بعد ساعات للفن وتفزدوا. ما عندناش تشجيع، تشجيع كانه مازال ناقص ونعاون فيه، تفهم فيا ولا؟ عنده projet معاه. عنده projet حلو. ربيع التكالي كي جاب شورب عملناه، c'est un projet. après هو مخرج متمكن مش متمكن، هذيك امور اخرى. طب الوقت، طب الواحد يتعلمها وقاعد يتعلم وتطور برشا. كي عملت معاه الجاسوس ربيع، ما عملتش معاه خاطر تشجع فيه، جاب لي projet très excitant. ما نعمل. وشفت انا ال bande-annonce. اي. حاجة روعه الحقيقه. بالرسمي يحكي معايا بالحق. l'image تفتق، معناها شفنا حاجة جديده، لكن نخافوا لطفي من ال bande-annonce اللي تكون بالقيمة هذيا وتبدا حاجة gigantesque، وبعد ندخلوا للعمل ما نلقاو حتى شيء. ما تخافش من هذا؟ انا نخاف وما نخافش. انا ما نسمحش روحي اليوم quand je suis pilote d'un projet. فما des projets انا ال pilote نتاعهم، فما des projets لا. تفهم فيا ولا؟ كي نبدا pilote de projet وعندي كلمتي وعندي ال poids نتاعي، ما نسمحش اني ال bande-annonce تفوت القيمة نتاع الخدمه، مش في صالحي. ما عادش عندي اليوم الوقت وما نعملش حاجات هكاك، يا نعمل خدمة معبيه وناخذ وقتي فيها. mais حسب ما ريت باش نشوفوا حاجة باش نشوفوا واو. حاجة واو ان شاء الله. خاطر الحقيقة. حاجة كبيرة اللي ريتو. الحقيقة انا ما نحل فمي كان بالملاء وما نخدمش برشا ضحك، ونهار اللي نخدم ضحك نلقى projet طيارة ولا ما نخدمش. فهمت الفرق؟ شكون السيناريست لطفي؟ وربيع، وانا معاه collaborateur في les dialogues، في الافكار، في درا شنو، في مع الممثلين نحكي، نعطي des، نكتب معاهم. نجي نقول له لا، كان نعملوا هكا خير، كان نعملوا هكا خير. وهذا parce que je suis porteur de projet وحقي يلزمني نعمله، و je suis co-écrit، معناها هو scénariste وهو جاب الفكرة مع l'équipe نتاعو، لكن انا عندي كلمتي في البلاتو، وكاك يتعمل الضحك، مش فخره ومش تفزعيك ومش قوه.